الحمد لله العليم الحليم، أحمده سبحانه وهو الرب الرؤوف الرحيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صاحب النهج القويم والخلق الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله وأطيعوه، واعلموا أن شرائع الإسلام قد استوعبت جميع شؤون الحياة، وانتظمت كل ما يعرض للمرء من مهده إلى لحده. ومن عظمة هذا الدين الخالد والشرع الفاضل أن حوت تعاليمه وقيمه ومبادئه كل ما من شأنه أن يوفر للمجتمع السعادة والراحة والطمأنينة حتى ينقاد الناس لربهم بالطاعة ويفردوه بالعبادة. فالطريق في الإسلام واحد من مرافق المسلمين العامة التي شملتها تعاليمه، فحددت آدابه ونظمت مجالسه وبينت حقوقه وحقوق المارين به في أدب رفيع وسمو في الأخلاق أصيل. وبين نبينا صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة أن إماطة الأذى عن الطريق من شعب الإيمان، وأنها من محاسن الأعمال وجميل الخصال ومكارم الأخلاق. ففي صحيح مسلم عنه صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها، فوجدت في محاسن أعمالها الأذى يماط عن الطريق، ووجدت في مساوئ أعمالها النخاعة تكون في المسجد لا تدفن. وفي صحيح مسلم أيضا أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. وفي رواية لمسلم قال: مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق فقال: والله لأنحين هذا عن طريق المسلمين لا يؤذيهم فأدخل الجنة. وفي لفظ للترمذي والبخاري في الأدب المفرد أنه صلى الله عليه وآله وسلم قال: تبسمك في وجه أخيك لك صدقة، وأمرك بالمعروف ونهيك عن المنكر صدقة، وإرشادك الرجل في أرض الضلال لك صدقة، وإماطتك الحجر والشوكة والعظم عن الطريق لك صدقة، وإفراغك من دلوك في دلو أخيك لك صدقة. عباد الله، وإذا كان هذا الثواب العظيم لمن يكف الأذى عن المسلمين في طرقاتهم، فكيف تكون العقوبة لمن يتعمد إيذاء الناس في طرقاتهم ومرافقهم العامة ويجلب المستقذرات لا سيما بين الجيران، وينشر المخلفات في أماكن استغلالهم وجلوسهم؟ إن هذه العقوبة بينها النبي صلى الله عليه وآله وسلم في قوله: من آذى المسلمين في طرقاتهم وجبت عليه لعنتهم. رواه الطبراني بسند حسن. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا اللعانين. قالوا: وما اللاعنان يا رسول الله؟ قال: الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. قال الخطابي في معالم السنن: المراد باللاعنين الأمرين الجانبين للعن الحاملين الناس عليه والداعيين إليه، وذلك أن من فعلهما شتم ولعن، يعني عادة الناس لعنه، فلما صار سببا لذلك أضيف اللعن إليهما. وفي هذا الزمان لم يقتصر الأذى على ذلك، بل تنوع الأذى في طرقات المسلمين وكثرت صنوفه، فمنها الإيذاء بالسيارات والدراجات النارية بالسرعة الجنونية والتغزيل وغير ذلك، حتى إنك لترى شبابا من أبناء الوطن ليس لهم هم إلا ذلك قد آذى الناس
بالذهاب والإياب والحركات المهلكة له أو لمن معه أو للناس. وكم من الشباب في ريعان الشباب أمسى طريحا في مستشفيات النقاهة قد فقد كل أنواع الحياة، ليس فيه إلا قلب ينبض ونفس يذرى، ليس ميتا فينسى ولا حيا فيرجى، فإنا لله وإنا إليه راجعون. ومن ذلك أيضا أن الإسلام وجه إلى الأدب الرفيع في المشي في الطرقات بسكينة ووقار من غير تكلف ولا تصنع ولا كبر ولا خيلاء، مع خفض الصوت وطيب الكلام ورد السلام على من فيها. قال تعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. يعين ذا الحاجة ويدل الضال وينصر المظلوم ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، لا يحتقر صغيرا ولا يسيء لكبير ولا يهزأ من أحد ولا يسخر من ذي صنعة. ومن آداب الطريق وسننه إفشاء السلام على من فيه من الناس، لأن بعض الناس يظن أن السلام خاص بمن يعرفه، وهذا من الغلط. السلام دليل على المحبة المطلوبة بين المسلمين وعنوان للأخوة والألفة بينهم وسبب لحصول الأجر والمثوبة من الله. ففي صحيح مسلم قال صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. وإن من المؤسف أن تفقد في أسواق المسلمين وطرقاتهم هذا الأدب الإسلامي، فيمر بعضهم على بعض بدون سلام، بل لا يسلم أحدهم إن سلم إلا على من يعرفه وبعبارات ملفقة بعيدة عن تعاليم الإسلام وألفاظه من السلام الشرعي الذي أرشد إليه الإسلام. عباد الله، وإذا كانت بعض النفوس قد تعودت على الجلوس في الطرقات فإن آداب الإسلام تنهى عن ذلك قبل وقوعه لما فيه من ذهاب المروءة وضعف الهمة. لكنه إذا كان لا بد من ذلك فإن على الجالس في طريق المسلمين أن يتأدب بما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم. ففي الصحيحين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والجلوس في الطرقات. قالوا: يا رسول الله، ما لنا بد من مجالسنا نتحدث فيها. فقال صلى الله عليه وسلم: فإذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقه. قالوا: وما حقه؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وإن من أقبح الأفعال في ذلك ما يفعله بعض ضعفاء الإيمان الذين لا يحلو لهم الكلام ولا يطيب لهم الجلوس والمرور إلا في أمكنة تجمع النساء في الأسواق. وقد سئل المصطفى صلى الله عليه وسلم عن قول الله تعالى: وتأتون في ناديكم المنكر، فقال: كانوا يقذفون أهل الطريق ويسخرون منهم، فذلك المنكر الذي كانوا يأتون. وقد نص فقهاء الإسلام رحمهم الله في مدونات الفقه على أحكام الطرقات والمرافق، ومن جملة ما بينوه في ذلك أنه لا يجوز مضايقة المسلمين في طرقاتهم، بل يجب إفساح الطريق وإماطة الأذى عنه، ولا يجوز أن يحدث المرء في ملكه ما يضايق طريق المسلمين، كأن يبني فوق الطريق سقفا يمنع مرور الركبان والأحمال، أو يبني دكة للجلوس عليها يتضرر بها الطريق، أو يرفع أرض منزله ويجعل له درجا خارج سوره، أو مرقا لسيارته يتضرر به الجيران أو المارة. ولا يجوز له أن يتخذ موقفا لسيارته بطريق المارة، لأن ذلك يضيق الطريق ويسبب الحوادث. كما لا يجوز لصاحب الدكان أن ينشر بضاعته خارج محله، لما في ذلك من الاستيلاء على طريق المارة، ولما يسبب ذلك من الزحام.
واحتكاك الرجال بالنساء في أسواق النساء. ويمنع في الطريق العام الغرس والبناء والحفر ووضع الحطب وطرح القمامة والرماد وغير ذلك مما فيه ضرر على المارة، وهذا كله مما حرمه الإسلام وأمر بالابتعاد عنه. ومن ذلك أيضا غض البصر عن تتبع عورات المسلمين وتصير غفلاتهم وعدم التعرض لهم ولنسائهم فيه بأي أذى، والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله، فاتقوا الله وأطيعوه، واعلموا أن من أذية المسلمين في الطريق مخالفة بعض سائق السيارات لأنظمة المرور وأصول القيادة كالتهور في السرعة وعدم التزام خط السير وقطع إشارات الوقوف أو الوقوف في الأمكنة التي يمنع الوقوف فيها أو قيادة السيارة والسائق في حالة لا يتمكن من ضبط القيادة كما ينبغي كمن يغالبه النعاس. وجميع هذه الأحوال تعرض الإنسان وتعرض غيره للخطر، فيجب تلافيها والحذر منها. فكم نجم عن هذه الأحوال من حوادث ذهبت فيها أنفس كثيرة محترمة، أو تعطلت فيها أعضاء وتعيبت فيها أجسام وتعطلت فيها حواس، وغالب ذلك راجع إلى تفريط بعض السائقين أو تهورهم أو جهلهم بأصول القيادة أو تهاونهم بأرواح الناس. إن مسؤولية هذه الحوادث وما ينجم عنها من الأضرار من تلف الأموال والأنفس يتحملها هؤلاء السائقون ومن يمكنهم من قيادة السيارات وهم لا يحسنونها. إن السيارات بمثابة الأسلحة الفتاكة لا يجوز أن يتولاها إلا من يحسن استعمالها والتصرف فيها، ويجب الحذر من التلاعب بها والتساهل في شأنها. أرواح الناس ودماؤهم من أعظم مقاصد الإسلام، ولذلك شرعت جميع الوسائل التي تكفل سلامة المجتمع بأسره. ومن أكثر الوسائل الانتشار في حياتنا سياراتنا، فهي أبسط ما يكون بنا في ساعات أيامنا وليالينا، وهي نعمة عظيمة من الله من بها علينا لمن تأملها وعلم حال آبائه وأجداده يوم كانوا يقطعون الأميال القليلة في مسيرة أيام، وأصبح الناس اليوم يطوونها في ساعات أو دقائق. فسبحان من سخر لنا هذه المراكب، نسأل الله أن يعيننا على شكرها. إن بعض الناس وخاصة الشباب لم يقدروا نعمة الله عليهم في هذه المراكب، فتجد بعضهم يسرع سرعة مجنون لا عقل له ولا روية، يؤذي نفسه وإخوانه. فكم من عائلة فقدت أصحابها وأسرة تيتم أولادها أو أصابها عاهات في أهلها. فمن الناس من فقد سمعه وبصره أو يديه أو رجليه، ومنهم من شل عن الحركة تماما. كل هذا تحت هذا الحديث الذي لا يعرف رحمة ولا شفقة. وفي إحصائية رسمية في المرور توفي في المملكة نحو من 6300 شخص بسبب الحوادث المرورية،
في عام 2007 فقط. وكذلك أظهرت الإحصاءات الواردة في التقرير السنوي للمرور لعام 2006 أن هناك 16 حالة وفاة يومية بسبب الحوادث. وقل مثل ذلك في من يقطع الإشارة فيعرض نفسه وغيره للأذى والخطر، أو من يعاكس السير. وبعض الشباب المستهتر يقف مع زميله وسط الطريق ليكلم صاحبا له دون مبالاة بالمارة، وهذا لا يجوز. وبعض الناس هدانا الله وإياه يرمي الأوراق والمناديل والدخان من زجاج سيارته وقد تصيب من خلفه وتؤذيه. وأعظم من ذلك هؤلاء السفهاء المراهقين الذين يمارسون التفحيط بالسيارة وقد يقتل نفسه أو من معه أو غيره من المارة إضافة لإيذائه للناس وهم في منازلهم من جراء الصوت المزعج الذي يصدر من السيارة. فكل هؤلاء لم يعرفوا للطريق آدابه وحرمته. ألا فليعلم هؤلاء أنهم محاسبون على ما أعطاهم الله من نعمة هذه المراكب والتي حرمها كثيرون منهم. والجامع لهذه الآداب والحقوق تلك الكلمة الجامعة المانعة: الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. يدخل في ذلك ما شئت من مكارم الأخلاق والآداب والمروءات. إن المجالس وأماكن التنقل في الطرقات إن لم تراع فيها الآداب الإسلامية فهي مرتع خصيب للغيبة والنميمة والسخرية والكذب والإفك المبين والتعدي على حرمات الناس. نسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا ممن يحترم حقوق المسلمين في طرقاتهم، وأن يجنبنا أذيتهم والإضرار بهم، إنه على كل شيء قدير. هذا وصلوا رحمكم الله على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم كما أمركم الله بذلك في كتابه، فقال جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.